السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهلا وسهلا بيكم. صلي على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. معانا النهاردة موبايل أوبو رينو 5G، النسخة ال 5G من أوبو رينو، وفي أنبوكسنج ليه زي ما انتوا شايفين قدامكم. فمتنساش تعمل لايك للجميل بتاعك وتشترك في قناة وتفعل زر الجرس، ويلا بينا نخش على الفيديو. الموبايل ده نزل منه 3 ألوان. اللون الأول لون أسود، وفي لون تاني أزرق، وفي لون تاني أزرق سماوي كده، أزرق مدي على أبيض، يعني ازرق لبني كده، حاجه زي كده زي انت هتشوف دلوقتي قدامكم. يعني اللون بصراحه جامد جدا. ملمس الموبايل فخم، يعني بريميوم بدرجه غير طبيعيه، فخم جدا ملمس الموبايل. الموبايل طبعا مصنوع من الازاز، كامل من الازاز، وهو مش بيختلف كتير قوي عن الرينو 4، اما هو يعني شكله عجبني قوي. الموبايل ده بيجي بشاشه اموليد وشاشه 90 هرتز، يعني اموليد و90 هرتز في نفس الوقت، تمام. فالموبايل ده انا هأدي مع، يعني اول ما اشوف موبايل في الفئه دي بالاموليد والتسعينات، الموبايل ده هيبقى جامد. الموبايل ده بيجي من العلبه باندرويد 11، اخر اصدار من اندرويد، واجهه اوبو الجديده. الموبايل ده ما جاش مع اختلاف كبير اوي في البطاريه من الجيل اللي فات. البطاريه هنا 4300 ملي امبير، بس سرعه الشحن هي رهيبه، هتغنيك عن اي حاجه. الموبايل ده بيشحن فيه سرعه شحنه 65 واط، يعني شحنه سريع جدا، والبطارية 4300 ملي امبير هتتملي معاه في ثواني. الموبايل هنا بيجي بمعالج سناب دراجون 765G، معالج بتقنية 7 نانومتر. المعالج ده بيدعم شبكات الجيل الخامس او ال 5G، بيجي بمعدل رسوم ادرينو 620. الموبايل ده مختلفش برضه بشكل ملحوظ او بشكل كبير عن الجيل اللي فات. الموبايل ده بيجي برضه في 4 كاميرات في الظهر. الكاميرا الاساسيه بدقه 64 ميجا بكسل، وكاميرا كمان فيها مثبت الكتروني، يعني هيبقى يعني في التثبيت هيبقى احسن بكتير. الكاميرا التانية الترا وايد 8 بدقه 8 ميجا بكسل. الكاميرا التالتة 2 للماكرو 2 ميجا بكسل، والكاميرا الاخيره برضه 2 ميجا بكسل للعزل. ونيجي لاخر حاجه الاسعار. الموبايل ده سعره العالمي للنسخة 8 جيجا رام 128 مساحة داخلية سعره $410، أما يقارن 6500 جنيه مصري، تمام. بس ده طبعا هيزيد علشان الجمارك. وزي انتم شايفين كده في خاصية كده في الظهر كده ما بتبصمش، زي انتم شايفين كده. المية عليها، ما يعني المية ما بتختار، يعني ما بتقعدش تلزق او ما فيش اي بصمات كده، اكنك حاطط مادة عازلة للبصمات، فشكله جامد جدا جدا جدا. النسخة التانية اللي ما بتنزلش مصر اللي هي 12 جيجا رام 128 مساحة داخلية، النسخة دي هتنزل بسعر $460، ما يعادل 7200 جنيه، 7300 جنيه مصري. والنسخة دي نزلت في الصين والهند، لسه نسخة عالمية لسه ما نزلتش، ولسه ما نزلتش في السوق. ودلوقتي يلا بينا نشوف سرعة شحن الموبايل لبطارية 4300 ملي امبير مع شاحن 65 واط. اسيبكم مع الفيديو.